مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله الفيديو بتاعنا متميز جدا. هنتكلم عن حاجة اساسية في البيتزا، الصوص بتاع البيتزا اللي في ناس كتير قوي ما تعرفش تركيبته ايه الصح. احنا لما بنيجي ناكل بيتزا بره بنحس احيانا ان في بيتزا طعمها مميز قوي. البيتزا هي العجينة والصوص بتاعها. النهارده هنعرف كل اسرار صوص البيتزا مع بعض، وازاي تطلع معايا ناجحة، وازاي اقدر اشيلها في التلاجة كمان. يلا بقى على النار، هنحط معلقتين من زيت الزيتون ومعلقتين من التوم. ايدي فيها على طول، انا هفضل اقلب، مش عايزة التوم يخش خالص ولا ياخد اي لون. انا مجرد ما هحس ان هو ابتدت ريحته تطلع وابتدى لونه يبقى ابيض، مش حتى اصفر، ابتدى يبيض شوية، هنزل بقى بواحدة ثمرة فلفل احمر حلو متقطعة مكعبات صغيرة جدا. هنزل عليها على التوم، وايدي على طول بتقلب التوم مع الفلفل الاحمر. انا مش عايزة قلنا التوم ياخد اي لون خالص. بعد ما احس ان الفلفل لونه دبل شوية، هنزل بمعلقتين كبار من الريحان الناشف، وهكون مقطعة نص كيلو من الطماطم الحمراء الجامدة مكعبات صغيرة جدا. وهنزل بقى بكل الحاجات دي وهبتدي اقلب. احنا بنعمل على نار عالية، تمام. هقلب الطماطم مع كل الحاجات دي واسيبها 3 دقايق. هلاحظ ان الطماطم ابتدت تدبل شوية معايا، وابتدت تنزل شوية من المية. في المرحلة دي هحط معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود على الخلطة دي. انا مش قادرة اقول لكم الريحة بقى طالعة دلوقتي ريحتها عاملة ازاي. هبتدي ارجع اقلب واخلط كويس قوي الملح والفلفل مع الطماطم والثوم والزعتر او الريحان. انت ممكن تحطي زعتر او ريحان، الطعم المفضل ليكي. وهسيبها بقى شوية كمان، قد مثلا 5 دقايق، وهوريكم شكلها بقى عامل ازاي. بصوا، الطماطم استوت اكتر والفلفل استوى اكتر. مفيش مية نازلة. يعني الطماطم تحس انها ناشفة بتستوي وما بتنزلش مية، ده علشان النار عالية عندي. في المرحلة دي هحط معلقة كبيرة من معجون الطماطم او صلصة الطماطم الجاهزة ونص كوباية من المية، وهقلبهم بقى كويس زي ما احنا شايفين كده. وهسيبها حوالي 3 دقايق برضو تاخد غلوة مع بعض. انا بعد ما احنا كده نعتبر خلصنا خلاص الصوص بتاع البيتزا بمنتهى السهولة وبمنتهى الجمال وبمنتهى النظافة، وما كلفناش حاجة. ده برطمان صوص البيتزا يعني بقى غالي جدا دلوقتي بره. انت هتعمليها وهيطلع طعمها مميز جدا. كمان انت ممكن، انا عايزه بس اوريكم شكلها كده بعد ال5 دقايق، يعني قعدت على النار هي 10 دقايق. ممكن بقى ايه عشان نشيلها برطمان معقم، وهنبتدي نحطها وهي سخنه ونقفل عليه. ممكن انا بحب اشيلها كده، الطماطم تبقى صحيحه فيها ويبقى فيه صوص بسيط. ممكن تضربيها انت بالهاند بلندر او بالخلاط وتشيليها بنفس الطريقه. بتقعد بقى في التلاجة عندك اكنها صلصة عادية، وتطلعيها تستخدميها تحضري العجينة. وبالهنا والشفا يا رب ليكي ولأسرتك الكريمة. يا رب الوصفة تكون سهلة وبسيطة، وإن شاء الله بقى استنوا هنعمل مع بعض البيتزا. أشوفكم على خير، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب في حفظ الله.